تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وما تنساش انت ولا انت اذا كتفرج في الفيديو abonne عندنا باش دائما نوصلكم الجديد. اولا وقبل كل شيء كنشكروا شركة سيكانز اللي عطاتنا لنا الفرصة باش نجيبوا الاخوان الحريفيين ديالنا باش يديروا واحد الدورة التكوينيه ديالهم عندهم هنايا ويوريو لهم les produits جداد اللي عندهم. داكشي علاش بغي حتى انا نشارك معكم في القناة ديالي، قناة اليوتيوب، هذا الفيديو باش حتى نتوما تشاركوا معنا اللحظات ديال الدورة التكوينيه. المهم نمشيو l'atelier ولا نمشيو نشوفوا الاخوان ديالنا على حساب التطبيق ولا على حساب ال formation اللي كاينه عند شركة الشركات. تحياتي، peace. Les primaires. Vous avez primaire, les primaires. زيد one هات one catalyseur one aussi واحد. شوف les primaires. Primaire. هذا. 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 هذا واحد. زين. هذا. هذا. إيه. دابا دورة. One. One. Anticorrosion. زين. وشنو؟ و تي على حساب طلع طون ديال على حساب تي charger. لا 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 لا. Adhérence. باش ديري recharge. هذا الدور ديال l'adhérence. هذا هو الدور ديال ال primaire. هي درتي les anticorrosion بالنسبة للطوله l'adhérence، وبالنسبة للبلاستيك ديري l'adhérence. شنو البلاستيك وبس بس هي l'adhérence. نقدم مشينا كان مع الالومنيوم، مع الحديد، مع ال galvanisé، مع كلشي، اي حاجة يمشي معاك. الدور ديالو كما قلنا قبيلة هو l'adhérence. الدور ديالو c'est l'adhérence. لا هو l'après. بلاستيك. بلاستيك. Regarde. الدور ديالو. هو انت قلتي كدير فوق بلاستيك هو الاول، كيخليكش تقشر. حسن. كيخليكش تقشر. حسن تعقلت فيها المنتوج على التكن. زيد البارشي كاين غير جديد غير. لا هي المنتوج كتنزل. ها؟ المنتوج هو اللي كتنزل بلاستوفليكس اورسوليلا. صح. خرج هذا ال défaut اللي كان في ان بلاستوفليكس كان ما كيمشيش مع جميع البلاستيكات. كان واحد النوعية ديال البلاستيكات ما كيمشيش معاهم. ولا كان شي بلاستيك قاصح بزاف وحرش ما كانش كيمشي لهاد البلاستوفليكس. علاش دابا خرجنا الشركة طورات ال produit وخرجت واحد سميتو انكا all، ما كان all all ب l'anglais هي tout، جميع، tous les types، all plastique، يعني جميع انواع ديال البلاستيك. غير فاش كنضرب هذا، فاش كنضرب انكا اشنو خاصني نتبعو؟ انكا all، عاد كنتبعو اشنو؟ L'après fumé ياك. باش نبقى ندير انكا ونتبعو l'après filler، خرجنا واحد المنتوج جديد اللي فيه جوج ديال هذا filler. هذا كيمشي durcisseur ديالو، يعني كيخدم ديك الدور حتى هو كنضربو على ال pare-chocs اول حاجة باش ما يتقشرش، وفي نفس الوقت كيعطيني هذاك la charge، كيعطيني هذاك السمك. زعما هذا filler. عندك الحق. هذا كنضرب فيه deux couches، couche الاول و couche الثاني باش هذا كيعطي داك السمك، ديك كيعطيني داك ال charge. هذا ولا شكون هذا راه ما عرفتش واش باقي مزيان ولا حتى ثقيل، هو ثقيل. ثقيل. هذا راه filler. هذا filler ثقيل. هذا كيدير مع ال catalyseur ديالو والديليه ديالو. Normalement هذا كيخدم به، ها هو سميتو المنشف ديالو وكتمشي معاه الديليه. هذا هو ال combinaison ديال هذا كيمشي بحال هكا. تقريبا شحال المعدل ديال التخريطه؟ هو 5 5 1 1 5 5 1 1. اش كتعني هاد 5 5 5 1 1؟ ماذا تعني؟ 5. سولهم بعد السي الحسين واش عمرهم خدموا بالميستره ولا لا؟ اش كتعني 5 1 1؟ ما ياك واخا نشرحها اي لك. اي حاجه، اي منتوجات اللي عندنا حنا هنا normalement. النسبة ديال ال déliant ولا النسبة ديال ال catalyseur، هذاك الشيء مدروس عطاتو الشركة باش يطبق. ها الفين خويتو هنا، بقيت كنخوي تنوصل 5، غنجيب ال catalyseur غنخوي تنوصل 5، الثانية هي 20% ديال ال catalyseur، ونجيب ال déliant نخوي تنوصل هاد 5 هي 20% ديال ال déliant. ولا لاحظتوا معايا هنا العبار ديال ال durcisseur وديال ال déliant تقريبا بحال بحال 20%، بينما 100% هي كثيره، هي ديال ال ferraille، لان خاصنا باش يكون ثقيل، يكون ثقيل. واضح. ماشي ثقيل. شوف واحد الطريقة هنا باش نديكريسون. شوف الاخوان، ديما شيفون سال، شيفون ناشف. واحد يكون فاسد، واحد يكون ناشف. وكتبع بالاخر. الزرو هنا، داك الزرو. كاين ناشف. ناشف. كديو اللي سال كتبعو اللي ناشف. ناشف. زين. كريمين. خضريان اللي كيسو هو درت. درت. كاش اللي قالت هذاك. هذاك اللي ما كدير ناشف وكدير السريع. خصها تنص. ريكا. هذه وكذا هنا كنخدمو هاد dégraissant، ياك؟ انت هم؟ المهم دابا كما شافوا الاخوان ديالنا غيخدموا ب l'appareil، les appareils كاملين، l'appareil filaire و l'appareil la machine. ودابا غنمشيو انه يديروا واحد التطبيق ان شاء الله في الفران هنايا باش يشوفوا les appareils ويديروا application باش انهم يلمسوا شي حاجة بيديهم ويعرفوا الحاجة اللي كاينه عند شركة سيكانز. دائما مع laboratoire شكر كيحييكم. ما تنساش دير واحد j'aime، شي commentaire، تقول لنا اش من l'appareil باش كتخدم واشنو المنتوجات اللي كيعجبوك عند شركة سيكانز ولا شركة دايم. يلا خليك. المهم الاخوان ديالنا الحريفيه، كما دائما الناس اللي كيتفرجوا في القناه، انهم دابا داخلين الفران باش يديروا واحد l'application شي طولات هنايا. كما شفتوا انهم déjà مسحوهم ولا نيتوايوهم. باش غسلتيهم السي؟ غسلناهم، مسحناهم بواحد ال produit ديال الطرق بالنسبة لما تقشرش الصباغه، باش الصباغه تشد مزيان. اللي ضرب l'après-fêlure باش تشد مزيان، ما تكونش الصدا ولا ينور. ها الماسكارا. بالنسبة للاخوان، انهم كما كتشوفوا les gants ضربه، هذا الشيء كلشي على حسب الوقاية خير من العلاج. كما كتشوفوا انه هذا المجال ديال الصباغه دائما الاحتياط. هذا الشيء ديما كنصح به الاخوان اللي كيكونوا في كتفرجوا في القناة ديالي، ولا الناس اللي كيستعملوا في المجال ديال الصباغه. الاخوان ديالنا هما موجودين، نمشيو عند الصباغه. سي احمد انه ديما يلا بدا وجه ديالو عامر بالصباغه باش تعرفوا حرايفي. ها شوف، ها شوف هادشي. والسي خالد حتى هو عمر، والناس مجهدين شي حاجه. شوف هنا كان الماسك السي حسين. معلم طيب، شنو كدير دابا؟ كنضرب واحد ال produit ديال الطوله. هذا واحد ال produit ديال الطوله باش ما تقشرش. ملي تضرب l'après-fêlure، ملي كتكون شي طوله جديدة كتضرب هذا، عاد كتضرب l'après-fêlure. دابا غنمشيو باش اننا نديرو واحد l'application هنايا في البرجوله اللي déjà شفتوه في الاول انه نيتويناها والمسائل. دابا غنشوفو l'application في l'après-fêlure. اما هو السي الحسين. pistolet، ولكن ما ريكلاش داك سميتو réglage، surréglage باش دغيا كيغطي، يعني كتكون تسعة شي شويه. ديك السنبوله. السنبوله هي. ديك السنبوله خص تكون مطلوقه شوية باش يضرب. يعني ملي شفتو في الفيديو، الفيديو هنايا، ملي كان كيضرب شي حاجة اللي قال لك. بحال الا réglage ديالها خصو يريكلي. كاين الطريقة كيسبقوا بها الجعابي، داكشي اللي قال لكم المعلم الحسين. يعني هنايا فاش كيتعلموا الاخوان. كان pistolet هادي غير عوض غادي يصبغها دغيا. هنايا دابا غنخليوها تنشف واحد 5 دقائق حتى 6 دقائق باش انه تنشف هاد ال plaquette، ومن بعد غنديرو ال deuxième couche ديال l'apprêt ديالنا، ومن بعد نخليوه تنشف. هاد 2020 نتمنى انه يدخل بالخير والخمير ديالو ويكون شي حاجة جديدة دائما. وغنقول واحد القضيه، الاخوان الحريفيين اللي ما حلفهمش الحظ في هاد الدورة التكوينيه، ان شاء الله غيكونوا دورات اخرين. نتمنى انهم يجيو باش يكتشفوا ولا يجيو يشوفوا عند شركة سيكانز ولا ديناكاوت، يشوفوا عندهم شي حاجة اللي غتكون جديدة ديما ديما. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم حيت غنمشيو نتغداو ومن بعد نرجعو نكملو. يلاه اصحابي الوجبة اللي غادا، بصحتكم. يلاه بصحتكم الشباب، كلشي هو ما خاصكم شي حاجة. يلاه وما تنساوش ديروا abonner. ما تنساوش ديروا abonner اشتراك. والاشتراك والتفعيل. تحياتي. يلا peace الصباح ان شاء الله. المهم الشركة وهاد الدراري، ها واحد مورانا، ها هو، ها. يلا الصباح ان شاء الله.